كذب وقال لها الماب ليش تكذبين علي؟ قالت ما كذبت، أنا اليوم كنت مريضة وما داومت أصلا المدرسة. قال لها خلاص تمام يلا بحين بسألك. سألها وقال لها مين تحبين أكثر، أمك ولا أبوك ولا أختك؟ البنت خافت وما ردت عليه وطلعت من الماب بروبلكس بكبرها. البنت نامت واليوم الثاني صحت لقت أمها مقتولة بطريقة شنيعة جدا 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 شنيعة. البنت طلعت من البيت وراحت تبغى تدوق على أي أحد، تبغى تشوف أي واحد كذا في الشارع تقول له تعال أبغى أدوق على الشرطة تفهم سالفتها يعني. أول ما جت فتحت الباب تبغى تطلع إلا وتلقى ولد خالتها ومعه مسدس وما بينهم إلا حتى شعره، وكان مع ولد خالتها مسدس وراح وطلق عليها. طبعا هو انسجن في النهاية، يعني انسجن أكيد قبل كذا ولا كذا راح ينسجن. وصراحة أنا ماني متأكدة من القصة وبس. لا تنسوا تقول فولو وباي.